عليكم ورحمة الله وبركاته. شفيع مطاع نبي كريم شفيع مطاع نبي كريم قديم جسيم بديع وسيم دليل إلى الخير دار الحكم دليل إلى الخير دار الحكم وروح وحق قوي متين قسيم جسيم بسيم وسيم شفيع مطاع نبي كريم ومحيي ومنذ نبي كريم ومحيي ومنذ نبي كريم صدوق أمين خفي متين شفيع مطاع نبي كريم قسيم جسيم بديع وسيم نبي وديع وعين نعيم نبي وديع وعين نعيم سميع بصير خبير عليم شفيع مطاع نبي كريم قديم جسيم بديع وسيم هو الصالح الصادق المؤتمن هو الصالح الصادق المؤتمن وخير الورى الأراء العليم قسيم جسيم بسيم وسيم شفيع مطاع نبي كريم هو الأحسن الأجود الأشجع رواه الولي شفاء السقيم شفيع مطاع نبي كريم
بديع مطاع نبي كريم قسيم جسيم وسيم وسيم ختام السلام